شخباركم اموركم؟ اكو قضية البارحة، طبعا اباوع على التلفزيون ودرتها على قناة فنون، طلعت مسرحية مال طارق العلي يعيب على لهجة العراقيين ويعيب على تاريخ العراقيين ويعيب على مجتمعنا وعلى ناسنا. تحسن من عندنا أول حضارة، أقدم حضارة بالكون آني، أول مسلة بالقانون آني، أبو الأنبياء عندي، الأئمة عندي، بلد الخير، بلد النهرين. أنت شنو؟ الكويت هالكبر هذا اشتري بايسكل افتر بيه اخذ بيه تراي، الكويت كلها خلصها ب10 دقائق. صديق كذب، انتم سويتوا اسواق قبضتوا، جاي تعيب علي احسن من عندي. نص حكيكم فنانين والدوري الاسباني قاضب بريليك، لا قاضب الساهر اني. لا هاي انت يسأله يقول له التريال التريال، والله ما ادري برشلونه بعد اخوك هو مو الريال. لو ترى صنك على عينك، شنو اصنك على عينك؟ لو والله حتى حكيهم شايف اخو بالارقام يبوي يصچع راسك يصچع. شايف لما يقول لك 3 يترس وجهك سبال يلا يطلعها، بلاعيمه تصير كرشه يلا يحكي 3. يعيبون علينا احسن من عندنا. لابس ابيض ابيض وراسه اسود تقول ايفون مقلوب اللي فوق بصمه. شنو انت يابا؟ احسن من عندي، تعيب على تاريخ العراقيين. اذا تنجرح تذب دهن قريز ما تذب دم، عبد اسود تفس جيناتك الوراثيه ثاني اكسيد الكربون الصخل مو العجل، سيارات العجل. تعيب علينا انت احسن من عندنا. كم تبون؟ كم ببطنك وببطن الخلفك والله كون الهيمة تطقك ولا كنت احسن من عندنا. تعيب على العراقيين. لو يصير وين سيارتي؟ كاهي كاهي سيارتك كاهي لا يبغي صديق كذي. بالعباس هاي راد لهم قطع غيار مال بلاعيم، يلا واحد يتعود عليهم. يعيبون علينا انت احسن من عندنا. والله مع الاسف انه هزلت هذا وجه المدوحس معانية تقول طقاقي ويعيب علي. والله مع الاسف يعني حيل غثني حيل غثني. احسن من عندنا انت شني؟ ولك الكويت هالكبر قطاعين بالمدينه، جيرانكم اذا يعطس ورا 4 شوارع يسمعونه. صديق كذيب ويكون يم اخي والله ويعت امي كان كضيتك ومرتك والزهره، بس منين اجيبك اذا كلك ابيض بابيض؟ الله دي يستر. تقول سياره كيوكيو وهالطوله ما ادري شني. على كل يعني بس حبيت انقل هذا الشيء لان يعيب علينا اخ تويكس اخ ماكدونالدز هالطوله ويعيب المدوحس. تحياتي لكم. ايدك وين ايدك؟ هلا هلا هلا.